يو السلام عليكم. كلاسيكو الارض ما بين ريال مدريد وبرشلونه. يلا خليكم معايا على السريع نشوفوا اهم النقاط اللي كيجيبوا هذه المباراه. بالنسبة لفريق ريال مدريد غادي يدخل لهذه المباراة باش يزيد من متاعب فريق برشلونه، surtout بعد النتائج السلبية الاخيره، وذلك باستغلال غياب كل من ديمبلي، ليفاندوفسكي وبيدري، اهم لاعبين ديال فريق برشلونه. بالرغم من ان فريق ريال مدريد كذلك كيعاني من بعض الغيابات مثل رودريغو، ألابا. اما بالنسبة لفريق برشلونة غادي يدخل لهذه المقابلة باش يرجع الثقة ديالو في نفسه باعتبار التاهل ديالو على الغريم ديالو ريال مدريد غادي يرفع ليه من المعنويات ديالو، في ظل الاقصاء الاخير من اليوروبا ليغ contre مانشستر يونايتد، وكذلك الخسارة ديالو في لا ليغا contre الميريا. بالنسبة لهذه المباراة كنشوف بلي التعادل في صالح برشلونة في ظل الغيابات اللي كيعاني منها، وكذلك في انتظار لقاء العودة في ملعب الكامب نو. الا بقيتي حتى لهنا ما تنساش تلايكي الفيديو وتابونا ف la chaîne باش توصل كل هو جديد.